انا لهلا ما غليت المي. نط نط لشوف، نط العاب. يا مش ضحكي. الله قال انا اول شيء فقت رحت يا امي شلون نايم لا عمار؟ نايم لكم نومي يا الله شو cute. مين كان نايم؟ ها؟ مين كان نايم؟ كان نايم على ايده لعمار عم تبسمه. لا انا بدي اياه يتعود ينام بالبيت تبعه. ايه ما بعرف، اظن كان نايم بالبيت تبعه لانه عمار حاطط له حمام. لا لا مو هذا البيت الازرق الثاني. ما بعرف. المهم انا فقت واجى لعندي، اول شي دغري بيجي على الاجرين، بقعد بشمشم فيهم، بحمسلكم، بخرمشكم، بعدين راح. هلا انا بساوي مثل وين الكاسة؟ لا مثل الفارة. عنا مو قط، نحن عنا فارة، عنا فارة بس ما حنتفق. بدي عم يعملوا بالليزر عمار. يا الله رعبني الي. تخيل الله شو عم ياكل. صحة المو لا تكب لا تهرر مشان ما امسح وراي. انا كنت عم اقول لها لاسراء انه لا تشربي نسكافيه مثلا حلقك عم يوجعك، اشرب متة وجنزبيل فرح يفيد على ما اظن، او بلا بيفيد. طبعا هي ما بدها. تعالي اعمل لك. تعي تعي جربي. انا اللوزاية، هي اللوزاية طالعة. تعال. هي ليك. تعال. هيك كتير بينط وبيفرق. انا رفيقتي كان عندها قطة هيك جديدة كانت، بس كانت اصغر وتفرق كتير، بس لما كبرت صارت كتير هادية. ايه انا بحس احلى. فارة فارة هذا مو عم اعطيني عمار مو عم مو عم يوسع. ايه عم يهرب. بس عيونه، بس عيونه، بس شوي عيونه، عيونه عيونه عيونه. غمض. لا عادي امبارح اعطاني عيونه على فكرة. عم يمسح له عيونه. ايه يا محمد يلا هاته تعال. ايه بخت عطر. بخ له عطر. ليه بعيدة شوي. شوفوا شوفوا دخيل يا ربي، دخيل الله الريحة ما اطيبها. أنا ياك twins، أنا ياك twins، بس لا تخرمشني لو سمحت. لك المشكلة انه بيسحل من ايدي. ألما عم يحضر تلفزيون. قال ألما. شوفوا شوفوا خليه يفوت لهون. يلا فوت فوت، بسم الله عليك يا عمري. ليش ما عاد يشتغل الميزة؟ عم خليه يحاول يفوت لهون. فوت يلا. شو دخل الله ما احلاك. يلا جننوا لشوف جننوا. ما بعرف، ما بشوفوا الكياتة. شوفوا شوفوا. يلا كن من الصبح عم فرفر فر فوق راسي. لازم تكن. اتركوا خلي الوش. انا شو هالقعدة هاي؟ شو هالقعدة؟ صب لك قهوة حبيبي؟ هلا هو بده يصحصح معنا، فهمت؟ بده يصحصح معنا. شوفوا شوفوا وين مخبى من سيدة، ورا المخدة. اتركيه بحاله. عمري أولمو لو إله لسان كان حكى من ورا سيدرا وعمار. هاتوا أمان، أعطني أمان. بس لا هذا بدي ربيه على الغالي هذا. طب هذا ربيه على الغالي. ماخذ دورة هلا كيف انه مع الايام. انا لهلا مالي رايقت لك أولمو، خليني بس صحصح. تعال هذا، هاتوا شوي. بنوي بنوي. شوفي يا قلبي، ثو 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 ثو. قد يا الله الريحة. تدري شو عرفتي هدول ال baby oil تبع الأطفال؟ سيدة مسكي انت عادي. مو هيك، حزري شلون؟ مثل كأنك عم تحملي آدم. عادي عادي. هو كمان فتنا على الغرفة صار ينوي لي. عم طلعت لعنده سيدة. تعال يا قلبي تعال. شوفي اعملي له هيك، تمام؟ هيك بوسي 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 من راسه، من راسه. جوا. قلت له شوف الجوال. يلا شوف حالك على الموبايل، شوف. مشان هو قاعد وراي انا. يلا سلم، يلا سلم يا سيسي، سلم. مشان هو قاعد وراي انا. يلا سلم، يلا سلم يا سيسي، سلم. يا الله انا التم، يا الله سنون. هذا الفلتر عليه حواجب. ايه يلا ها، شوف الاظافر. ورجيني اظافرك، اظافرك. صغير. هذا الفلتر عليه حواجب. ايه يلا ها، شوف الاظافر. ورجيني اظافرك، اظافرك. صغير لسه ما يصير يقص له اياه، يقص له اياه، حرام. شو يا ألمو، شو؟ ألمو، ألمو. دخل وثك ما أحلاك. اتركي لي اياه، اتركي لي اياه. ما تخليه يروح. شو؟ خليني اشوف ألمو شو عم بيعمل. ليكو ليكو ليكو، شوف شوف وين رايح. حابب هدول كتير، قال بيفوت بيناتهم وبيلعب. تعال اطلع. لا كهربا لا. شوفوا طلبياتي يا جماعة، شوفوا الأغراض اللي صارت عندي، من عدا الأغراض اللي جبتها كمان معي من البحرين. يعني عندي كتير يعني ضبضبة وفتح أشياء وتصوير. هلا في هدلولة، وفي يلي بالشنطة، وفي كمان هاي اللي بالشنطة، وفي هذا. هاي لسه ما وصلك الأغراض، بس شوفوا شوفوا. يعني ما بعرف. تعال تعال تعال. يا الله انا كلا ضده ولا ضده. شوف كان ناوي يطلع يعني لهون هو، ها لك راح. شو وراك وراك؟ وين رايح؟ تروح؟ هو ملحق هذا السنسال. ايوه ايوه. يا الله الكياتة.